واحد كيهضر هو وصاحبو في الطاكسي على الاوضاع اللي نايضه في المغرب. نقزت وحده جالسة وراهم، قالت ليهم وحمد الله اللي لقيتو الخبز، كولوا سكتوا. هو يقول لها واحد فيهم خالتي بغيت نخطب بنتك، شحال بغيتي من خبزه؟ السيدة بقات ساكته الطريق كاملة مسكينه. بنادم كيقول لي طحتي من عيني، كون كنت عارف راسي في عينيك كون فقستهم لك شحال هادي. واحد العدول سول واحد البنت قال ليها واش قابله تزوجي بهذا السيد؟ هو ينقز بها قال ليه وانت كتب وراه هي اللي جابته. طاح ليا واحد التليفون، ملي صونيت على هذاك السيد اللي لقاه قال لي وباش غادي نعرف التليفون بانه ديالك؟ قلت ليه راه الكود ديالو هو 0765. هو يقول لي العز وقطع عليا. قطع. واحد عيط على صاحبته في التليفون قال لي الو العسل ديالي؟ جاوبت امها قالت لي العسل راه مازال ناعس. هو يقول لي شكون معايا؟ قالت لي معاك النحلة شخصيا اللي غتقرص همك. وقطعت انت. اش كتسنى من شعب كيشوف البنت غدا مع امها وكيقول ليها والله يجيب لنا شي نسيبه اللي نديوها للحج، اديتي تمك المسخوط. هادي وحده ما كتعرفش تهضر، ديما فمها سابقها. المهم يا سيدي شي ناس جاو يخطبوها، هي تنقص قالت ليهم هاد الحرارة ديال اليوم ما يخرجوا فيها غير الكلاب. قطع. واحد البلان وقع ليا هادي شي 5 سنين ما بغاش يتنسى ليا. ما علينا الاخوان نعاودها لكم كي الخرافة. طاحت ليا واحد 1000 ريال في واحد الطاكسي، نزلت شديت الطاكسي اخر قلت ليه وتبع تبع داك الطاكسي راه طاحت ليا 1000 ريال. بقينا تابعينو زنقه بزنقه حتى شديناه وخديت 1000 ريال ديالي. وانا نقول مول الطاكسي اللي كان تابعو شحال عندي؟ قال لي 1000 ريال. الحصول قطع. قال لي كنحبك، قالت ليه طز. قال لي كنموت عليك، قالت ليه طز. قال لي كنحماق عليك، قالت ليه هو الطز. قال لي راه مستحيل نسمح فيك، قالت ليه هو الطز. قال لي هو عطيني النمرة ديال باباك باش نجي نخطبك. هي تقول ليه قول والله، قال لي الطز. امشيت نحكي همي للبحر، الساعة لقيت وحدة كتعوم، نسيت همي وقعدت نتفرج في الهم اللي عندها. قطع. واحد حط باباغاء فوق كتفو، دازت من حداه واحد البنت زوينة قالت لي واش هاد الحيوان كيهدر؟ هو يقول لها الباباغاء السوق ليه هو. قطع. وليت كنشوف هاد الايام غير مبروكه بنتي، مبروكه اختي، مبروكه بنت اختي، مبروكه بنت خويا. واش الدراري زعما ما قراوش هاد العام ولا كيفاش؟ قطعوا. ملي كتدخل l'ascenseur مع واحد ومعاه مرتو كتحس بحال الا دخلتي معاهم لبيت النعاس، هو حاضك كيخنزر وهي لاصقه فيه زعما احميني من هذا الوحش. هذاك خونا اللي قال لك الفياق بكري بالذهب المشري، الله يعطيك العذاب، ما شبعنا نعاس ما شفنا ذهب. اجيو تسمعوا التكنولوجيا الاجنبية، iPhone، iPad، iMac، iPod. واجيو تشوفوا التكنولوجيا العربية، اي ظهري، اي كرشي، اي قلبي، نسال الله العافية. هل تعلمون لماذا أنشر لكم منشورات الضحك؟ حتى لا أرى الحزن في قلوبكم البيضاء، بالرغم من أنها ما بيضاء ما والو.